شلون الشباب؟ ان شاء الله بخير. ال season الجديد بدا وغالبيتكم تريد تلعب على ال Conqueror بس ما تعرف شلون. راح انطيكم طريقتين حسب خبرتي باللعبة، وانا من season ثامن Conqueror. قبل لا نبدأ الشرح، اتمنى تقدر تعبي ب like واشتراك ومشاهدة ممتعة. الطريقة الأولى يا إخوان، اللي يلعبون KD وتقييم، تنزل على ال mode الأول، تلوت، تجيب كم kill وبعدين تكمبر. فإذا تحب تلعب سولو أو duo، squad لا تلعب، ويفضل تلعب server North America، يعني جنوب أمريكا. هنا سمعت واحد push علي فطلعت له بال shotgun. قتلته بسرعة، رجعت على ال cover وسمعت واحد بصفي بالبيت، سحبت له ال nade. هنا اول ما قتلته رجعت على ال cover، ما رحت لوته لان اعرف واحد مكمبر لي. اخوان، اذا واحد واقف لكم على الدرج لا تبشوا له ابد، اسحبوا النيدات واشمروا، لان مهما كنت قوي ما راح تقدر تشيله. هنا واحد push لي فقررت اسحبه. هنا قتلته وراح لوته، ظلوا عندي بس واحد بالمدينة. هنا راح اشمر له حارق او اقتله. هنا طلعت من المدينة 4 كلات وعندي بطاقة وعندي loot، فراح ابش براحتي. هنا بشيت على لاعب باكستاني قوي، فشوف التكتيك اللي لعبته وياه. هنا قتلته ودمي صار له، فراح لوته وابوش. هنا جاي ادور لهم فتحرك وسمعت صوته، انتبهوا لي على الخريطة. هنا غلطت غلطة ونزلت open فمتت، بس عندي بطاقة. هنا أول ما متت رجعت على المدينة داخل ال zone، فلوتت ماكو أحد بيها. هنا كان واحد يم مكمبر فقرر يشرد على ال zone وطلعت رميته. هنا عرفت أنا راح يطلع فوق على الصناديق، فطلعت له ورميته قبل لا يرميني. هنا ركبت ال buggy وطلعت دور مكان بال zone. طبعا شباب لا تنزلون ابد الا تشوفون داير ما يدوركم ما بيها احد. هنا شفت واحد ورا الصخرة عنده AWM مكانه حلو، فقررت ارجع عليه واقتله واخذ مكانه. هنا وانا اشمر له حارقة قتلوه البعيد، فشمرت سموكات ورحت اخذ مكانه. هنا ظلوا ضد اثنين، واحد عنده ام، واحد مكمبر من بعيد. هنا بقى لي واحد، فركبت ال buggy ادور عليه. هنا رمى علي وكشف مكانه. هنا شفت روحي مو داخل ال zone، فما اريد اضيع ال game، فعلت الطاقة ورحت يمه. هنا سمعت يسار، فقبل سحبت له nade، لان ادري هم راح يشمر لي nade. هنا قتلته وجبت 11 kill الاول ونقاط زينة. تعالوا اشوفكم الطريقة الثانية. الطريقة الثانية للي ما يهتمون لل KD، يعني يريد يجيبون ال conquer بسرعة. شوفوا لي المكان راح احدد عليه بالخريطة وانزلوا عليه. هنا حاول تنزل قبل الكل على مود تاخذ ال loot قبل لا ياخذونه. هنا من تصعد فوق ما راح يقدر يرمونك ولا ترميهم، راح تلوت براحتك، بس حاول تنزل قبل الكل. هنا راح تظل لحد ما يقفل ال zone. هنا ظلت مكمبر لحد ما جانا ال zone، فنزلت رحت ادور سيارة. هنا لقيت ال buggy، فركبتها ورحت على المدينة الوت. طبت على المدينة ما كان بيها بس واحد، حصلت بطاقة و loot. هنا سمعت واحد وراي بالسيارة فطلعت اقتله. هنا بشيت عليه، كان مرتبك، بس بشيت له بالنيدات لحد ما سوى غلط. هنا قتلته وهسه عندي بطاقة و loot وكلين، فراح ابوش براحتي. هنا ظلت ادور بال open ماكو اي مكان، فشفت بيت داخل ال zone راح تاخذه. هنا لازم تفتر على البيت على مود تعرف المكمبر والما مكمبر، على مود تلعب براحتك بدون اي قدرات. قتلته واخذت مكانه، فظلت مركز لان البيت صار على طرف ال zone، يعني الكل راح يجيني، لازم احصل كلات. سويت غلطة ومتيت. أتمنى عجبكم الشرح، نشوفكم بالفيديوهات الجاية، مع السلامة.